قال لك واحد المثل الخوت العزاز، قول شوية وخلي شويه. كما شفنا الريفي المزور ما خلى اللي نسى واللي ما نساش، واللي ما نساش دابا يتفكروا، واللي قالوا دابا يعاودوا. خوت العزاز، الله يهدي مخلق، الله يهدي مخلق. هادشي الصراحة الله شنقول لك، نهضروا تنعياو وندويو تنعياو، اسبابو حسد وكره. هادشي كله اللي قالوا في عائلة محبوبه، المهم النص الكبير غير كذوب، وكاينه شي حاجة تكون، كاين شي حاجة ما تكونش اخوت العزاز. المهم نعطي التحية ونرجع لكم. تحياتي لكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. شكرا الناس اللي كيدخلوا عندي، الله يجازيهم بخير، وشكرا لصحاب القنوات حتى هما خواتاتي وعزاز عليا، حتى هما الله يسهل امرهم والله يسهل علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. ما تنساوناش اللايكات والكومونتيرات وعبروا كما بغيتوا، والقناة قناتكم اخوت العزاز. كما شفنا الريفي المزور قال لك دابا عاد عايجلس عليهم هكاك، غتجلس عليهم، والله يجعلها تجلس عليك قبل ما تجلس عليهم. يعني داك الشيء اللي كنتي كتقول قبل شنو هو زعما في نظرك؟ داك الساعات كنتي عاد كتفرش الزربيه فين تجلس؟ اتقي الله سبحانه وتعالى، تقي مولاك، وقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هادشي ماشي نقول لكم عفوا اخوتي العزاز، هادشي ماشي ديال عائلة محبوبه. هذاك الشيء اللي خرجتيه لا في با محمد، لا في العريسات، لا في سيدك الحسن، ولا في سيدك حسن. حسن هو اللي عيجيب لك الجلطة الدماغية. الريفي المزور خاصك دير المراية وتشوف وجهك، عينيك ما بقاوش كيبانوا من راسك، عينيك دخلوا لداخل، راه بقى فيك غير الصوت هو اللي بقى فيك، وهداك العنق ديال بيبي كي قال با محمد الله يذكره بخير. خوتي العزاز قال لك السيدة، شنقول لكم اختي رشيده، الله يكون لك في العون، الله يكون لك في العون. هادشي ما نقول لك انا، حقاش هذا ما خصك ما تقوليش خويا اول حاجة، ولا يقولوا خو رشيده، هذا خرج عادو رشيده ماشي خوها. حاشا واش الخوت اللي تيكونوا بحال هكا، راه كاين الخوت، شوف اخوتي كاين خوت خايبين ماشي ما خايبينش، ولكن ما كيتكرفسوش على خواتهم بهاد الطريقة هذه. وش نقول لكم، كلاها لحم ورماها عظم. دابا حتى داك العظم كيقدد فيه تياكلو. المهم الشيء نجيكم من الاخر، هو رشيده بغى يمحيها من اليوتيوب باش يقول لك انا اللي خرجت رشيده من اليوتيوب، انا اللي محيتهم وانا اللي جبت لهم كي قالوا التمام. وكنتي كتعايرهم كتقول لهم عندكم جوج بيوت وعندكم الحمام بلا باب. الا ما عندهمش الحمام بلا باب على الاقل يدير واحد ليزار، ما يمكنش قلتي واحد كيدوش والاخر كيشوفو، ولا الاخر دخل الطواليت والاخر كيشوفو. يعني باش تعرف راسك راك مرضتي وتهوستي بزاف، وما تتعمقش في هذا الموضوع بزاف. عرفتي الا مشيتي تتعمقتي في هذا الموضوع هذا راح تخرج على صحتك. اول حاجة ملي قلتي راه عندهم جوج بيوت، وما جوج بيوت فيها عيب، جوج بيوت حنا كبرنا حنا حتى حنا في الضيق والحمد لله، اللهم لك الحمد. والدينا حتى هما داروا الديور وداروا كل الخير الحمد لله، وربي يسهل عليهم. تنطلبوا من الله سبحانه وتعالى حتى حنا ربي يسهل علينا في ديورنا، حنا عندنا يكون عندنا رزقنا حتى حنا في ديورنا، حتى حنا نخرجوا من الديور ديال الكرا. هادشي اللي كان اخوتي العزاز. دابا بزاف ديال الناس تيقولوا لا راه محبوبه هي اللي جبدات، هي اللي فعلت، هي اللي تركت. راكم غير كيجيب لكم واحد كتهوسوا ولا كيجيكم خيال في الدماغ ديالكم، يعني محبوبه هي اللي جبدت المشاكل. محبوبه حقا باش جبدت المشاكل وهي السبب ديال المشاكل. عرفتوا علاش؟ حقاش دخلوا اللي يسوا واللي ما يسواش، دخلوا الحمير، دخلوا الشمايت، الشي اللي عنده الكرامة وعنده كي قالوا عزه النفس ما يمشيش عند محبوبه وما يجلش بالثلاث شهور، بربع شهور، بالسيمانه، ب15 يوم، حقاش تكون عنده عزه النفس. واللي كيمشي عند محبوبه وكيجلس كيفرق رجليه، عرفوا هذاك راه الشماته، ما يسوى ما يصلح. اول حاجة لما مشاش هو كيصيفط الكلبة ديال مرته كتجلس عند محبوبه ومفرقه، وعندهم تبارك الله تا هما عندهم الرجال، والرجال كلهم باقيين صغار، كلهم عاد قالوا بسم الله انا نصيفط مرتي تلبس احسن لباس عندها ودير المكياج وتقاد حالتها والروايح والوجه مجبد باش تجلس لي مع ولاد محبوبه. يعني انت ماشي راجل، انت شماته نتايا، والله العظيم لا شماته. انا باش نصيفط مرتي عند محبوبه تبات تما وتقيل، هاي مرتك عيات وبغات تجبد، وولد محبوبه كيدور في دارهم واخد راحته، تيقال مرا مجبده عنده فوق السداري، راه عيب عيب، لا في الدين لا في الاسلام لا كي قالوا في المغربية ديالنا. راه حشومه تمشي عند واحد وتجبد عنده وتبدل حوايجك وتدوش، ولا انت داخل الطواليت ولا اخر تلاقيتي معاه الوجه في الوجه، ولا في الكوزينة خويا فلان خويا فلان. وانتم يا ولاد الحرام، يا القنوات، يا الاعداء محبوبه، عطيتو شنقول لكم، بينتوا الحقيقة ديالكم وبينتوا الحق ديالكم. حنا نقولوا محبوبه خايبة من الاخر، ولكن نتوما ما تسواوش. هما وكلوكم، شربوكم، دخلوكم، سجلوا معكم الفيديوهات باش تطلعوا القنوات من عندهم، وديتو فليسات صحيحه. اللي ما كانش عندها الطوموبيل قديمة بدلت جديد، اللي ما كانش عندها الفراش بدلت الفراش، وتعلمتوا تلبسوا مع العرايسات محبوبه، بغيتو ولا كرهتو. وكتقولوا محبوبه ما كيعرفوش العراسات يلبسوا، نتوما اللي توريهم اللباس. وشكون اللي عطاهم الزين؟ وشكون اللي عطاهم النور؟ عطاتهم نتوما. شكون اللي عطاهم المحبة ديال الناس؟ نتوما اللي علمتوا الناس يحبوهم. نتوما غير خش بيش، نتوما غير ملقطات ملقطات، وطاولتوا على داك العائلة ولقيتوهم باقي النية، ولقيتو باقي قلبهم بيض وقلبهم باقي زوين. اللي دق مرحبا، اللي دق زيد القدام، اللي دق مرحبا. اخويا ما تجي عندي ما نجي عندك. احنا القنوات ديالنا حنا صغار، راه كاين الشهر كنتخلصوا، 4 شهور ما كنتخلصوش كاع، و5 شهور حتى 6 شهور، وما نقدوش حتى حنا نهزو رحيلنا ونمشيو عند محبوبه ونقولوا ديروا لنا الدعم، وحتى حنا نجلسو تما ونفرقوا وناكلوا ونشربوا وبقى نبوسو با الحجوي في راسو ونبوسو في امي حليمة في الصباح وفي العشيه، ونطلع القناة ديالي حتى انا ونجي. ولكن لا لا، الانسان بغى يخدم يخدم على راسو، ابعدوا من الناس راهم شبر اتساع. دابا نتوما خرجتوا على رشيده وتخرجوا على ام حليمة وعاد تخرجوا على كلشي، بغيتو تفركتوهم، والله يفركت لكم ربي العش قبل ما تاديو هذاك الناس، الله يجيبها لكم في صحتكم. شكوى بكم الله وحده، شكوى بكم الله يا ولاد الحرام، يا اللفعات يا القرطيطات. وما الريفين مزوره داك السخفانه، قالت هي اللي جبدت، هي اللي فقست خوها. سير الله يعطيك فقسه على قلبك يا السخفانه. سيري كولي شوية العسل، سيري سيري قبل ما تسخفي، سيري كولي عسيله، لحسي عسيله، اللي عندك شي عسل تما مزور كوليه وشربي وديري شوية الاعشاب توقضي. انا كيعيطوا لي الناس، انا كيهدوني الناس في الخاص، وانتم البنت ما خليتو اللي كاين واللي ما كاينش كتنشروه على البنت. مال البنت؟ شنو دارت؟ شي حاجة اللي ما كايناش في العالم؟ البنت تزوجت، تلقات جاب لها ربي ما احسن، تزوجت دارت حياة ديالها، اش كتجبد لها الماضي ديالها؟ شنو بغيتي عندها؟ بغيتي تخرج على ولادها؟ بغيتي تطلقها لعدو؟ الله يلقيها لك، الله يلقيها لك، الله يلقيها لك. المهم خواتي العزاز، شنو لكم، بنادم صعيب في هذا الوقت والخير صعيب. اللي بغى يدير الخير يمشي للبعيد ويدير الخير ويجيب حالاته، ما يبعد من الناس اللي كيعرف. ولكن نجي نقول لكم واحد القضية، راه ماشي كلشي خايب اخوتي العزاز، راه كاين الناس زوينين وكاينين الناس اللي عمرها سلعه، وكاين الناس طيبين اللي تياكلوا غير عداد الخبز كتبقى تقر فيهم والله العظيم. وكاينين الناس ولاد الحرام تيعاينوا غير فين يطيحوك. دابا نتوما شنو قناة محبوبه؟ بصراحة الله وعائلة محبوبه السبب ديالهم حسد والكره. شافوا تبارك الله عندهم المشاهده، شراو الديور، شراو الطوموبيلات، ومازال عاد تجيكم الصدمة الكبيرة نهار عشري حسن البلاد وعيدير فيها الفيلا ويسكنوا فيها. هذاك الساعة تجيكم الجلطة الدماغية اللي ما تحركوش فيها، غتبقى تشوفوا غير بعويناتكم وفمكم ما يهضرش. ولكن كلكم كتبقاو تنبحوا، كلكم تتبيتوا اللايفات، كلكم الفاعي. ولكن دابا ربي يخلصكم، دابا ربي يخلصكم. كلكم كليتوا مع محبوبه وكلكم شربتوا، واللي ما كانتش مرا وعمر امها ما لبست ولات كتلبس مع محبوبه، واللي ما كلاش وكلوا لها داك بوكتاف ديال راجلها وكلوا لها محبوبه، واللي قناته ما طلعتش طلعتها لهم محبوبه. الله يعطيكم حبوبه على القلب يا الكلبات يا الملقطات. المهم خوتي، تنساوناش باللايكات ديالكم والكومونتيرات وعبروا كما بغيتوا، وبسلامه عليكم، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله بحول الله. باي باي عليكم، مع السلامه، الله يلقينا في ساعة الخير يا رب.